الأستاذ حسن مطر، استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على متباركين بهالليلة، ونبارك إلى أهل بيت النبوة محمد وآل محمد ولجميع المسلمين وعلى رأسهم مراجعنا العظام. الله يحفظ العاملين الباقين الربانيين. وأقول اختصارا للوقت، أعتقد تأخرنا شوي. بمولد الشهادة ودمعة القيادة وألمع اتقاده، قد هل هلالك يا شعبان، هلال قد أباد بنا الدجى وعاد، يجدد الإرادة والحزن تلاقفه النسيان. في مركب الفضل يا عشق ودنا، نريد نوصل الشباكة ودنا، نبين له محبتنا، عزيز أم البنين التضحوية، على جموع الكتايب جنه إعصار، وطاحون القضا وسط الجمع صار، يفرمهم ويعصر فيهم إعصار، مثل حيدر علي سبع المنية. استمعكم العذرة، ابغي الهدوء على أساس توصل الكلمات والرسالة بوضوح. أدري تعبانين، بس على حب أهل البيت سلام الله عليهم. القصيدة أقول: ثوب الحضارة. استعرت الشطر الأول من القصيدة المشهورة: ما خلت أن الدهر من عاداته لثم الأفاعي واحتضان الثعلب. ما خلت أن الدهر من عاداته لثم الأفاعي واحتضان الثعلب، إذ أصبح الطالوت هاروتا وماروتا وصار الصبح عند المغرب. لا تعجبن الأمر، هذا دهرنا، وانظر فهذا الدين عند الناصب. المتدينين حين النواصب. وانظر فهذا الدين عند الناصب، والشرع ماسونية، اليهودية الملعونة، والشرع ماسونية قد وحدت بالجهل والإجحاف كل الكوكب. أما رسول الله أمسى هامشا، إذ ليس يعدو غير ذكر مطربي، ثم صار ذكر المرتضى سخفا فلا تذكره إلا عند دك نوبي. تذكر أمير المؤمنين إذا صارت مصيبة فقط. إن قلت هذا حيدر قالوا صهن، هذا حديث طائفي مذهبي، والوحدة الإسلام فاترك ذكره، ودع حسينك والعزاء والموكب. هذا زمان
هذا زمان غابر ولا ألا تمدح يزيدا عند طيب المشرب. العنوا يزيد يعني الله يلعنه. هذا زمان غابر ولا ألا تمدح يزيدا عند طيب المشرب. هيهات هيهات أن أرضي سوى رب الورى والمصطفى والآل والسبط. أبيع نفسي أم أجامل بعضكم؟ أبيع نفسي أم أجامل بعضكم؟ ومن البديل عن الحسين الأنجبي؟ الطهر أم لب النجاسة يرتجى؟ الطهر كل الطهر الحسين سلام الله عليه. الطهر أم لب النجاسة يرتجى؟ لا والذي سوى ولو خصمي أبي. الله في ذات الحسين رأيته ورأيت قرآنا تكلم والنبي. هارونه العباس هارونه العباس جهدا فانبشوا من مثل عباس أخا أو صاحبي. رباه حتى كدت لا أدري أهل عباس فوق الأنبياء في الرتب. والابن سجاد لعمري صبره لله دره. والابن سجاد لعمري صبره. لو كان حيدر في السباء الزينبي لامتدت الكفان نحو فقاره وغدا يذبحهم كليث غاضب. أنعوف مثل حسيننا كي نرتدي ثوب الحضارة والرقي المقلب. هيهات لو كل تقنع بالهدى الشمس في قطع الدجى لن تطلبي. كيدوا فدين الله أولى بالبقاء والزيف يذهب كالجفاء الغارب. صلوا على محمد. محبتي الطه هواله ما هو بمزاجي. مي هو نفسه مزاج لا. محبتي الطه هواله لا ما هو بمزاجي. ولو كيف ترانا من الأمس ولو كيف ترانا من الأمساج. الاحتفال. محبتي الطه هواله ما هو بمزاجي. ولو كيف ترانا من الأمساج. وروحي وطيني كل الماي ومزاجي ترى انعجنت على عشق السجية. أحب حسين والسجاد مو عادي. أحب حسين والسجاد مو عادي. في كل بلوى وكل مصيبة همس عادي. وكل ما يضغط الملعون والعادي تصير الدنيا عندي بهجة مملية. تغيير الجو مسك الختام من ذاكرة الأيام. أقول من ذاكرة الأيام وصفحات العمر أنبش صدري شقد وسع بسمة عمر. من ذاكرة الأيام آبانا هي واللي من جيلي واللي قبلي يتذكرون هذه الأيام. من ذاكرة الأيام وصفحات العمر أنبش صدري شقد وسع بسمة عمر. قالوا تراها الدنيا سودة مسودة وش تحكي يا المخبول وش قاعد تهر. ما شفنا يوم البسمة مرت هالمحل. ما شفنا يوم البسمة مرت هالمحل.
بس هم وجع قلبه قهر بينا اليمر. اقصر ترى اللي تقوله ما ينشاف، وما ظني نشوفه لو حلم قبل القبر. قلت بصغر سني ضحوك وبسمتي ما فارقتني لا صباح ولا عصر. يوم ألعب الكورة وأنا حافي على ملعبنا، يسمونه كان خل البال. يوم ألعب الحافي على ملعبنا خل البال، إذا ظله ذكر ويجينا يا الوالد وترجف ركبتي بطراق ورفسة ولطمة نجوم الظهر. يمصعدوني لما تتقرطع وجع، مخليني وتقول الدراسة لك عذر. روح بعجل للمزرعة وجز البقل، نظف بقايا الساب وانثر هالبدر، واترك سوالف هاللعب عنك، ترى جز البقل أنفع وحرز من الفقر. ويوم اللي يلاقيني عوفر في البحر وتصيد القبقب وحرسون اليمر، تسمون عوم أعتقد ما أدري. ويوم اللي يلاقيني عوفر في البحر وتصيد القبقب وحرسون اليمر، ياخذني للبيت بعجل من أوصله، آخذ جزاي الهوز يلعب بالظهر. والبسمة يا إخواني على شفافي بقت، هذا ما نفتقده هذه الأيام. والبسمة يا شفافي والبسمة يا إخواني على شفافي بقت، كل يوم أسوي مشكلة ولا أفتكر، وعيوني يتناظر أبويا وضحكته نادر تلوح بناظري. يوم بشهر واعتب على الساعة وأقول توقفي، ما أريد أشيب لا ولا أريد الكبر. يا محلها العمر بوناسة وفرفشة، يا ليت عيود اليوم أعيش من الصغر. الحكمة شل خلى طفل ببسمته عايش فرح. شوفوا الأطفال حتى لو زعل عقب 5 دقائق استانس. شل خلى طفل ببسمته عايش فرح، وبالهم ينازع هالكبير ومن قهر، غير ان قلبه صافي ما يحمل حقد، ويناظر الدنيا جميلة وما تغر، لا مال ولا جاه يهمه، ولا يظل في بلوته ساهي ولا يقول بفكر. صدق احنا ما نقدر نعود بهالعمر، لكن نصير أحباب سهلة وما تضر، لكن نصير أحباب سهلة وما تضر. صلوا على محمد. نشكر الأستاذ حسن مطر ونتمنى له التوفيق. تستمر قراءة المولد إن شاء الله ليلة غد.